عليكم السلام. أهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة 327 ولا زلنا مع الرزق الحرام الذي يتخصص فيه أولئك الذين يشترون بآيات الله ثمنا قليلا ويصدون عن سبيل الله. الله سبحانه وتعالى يقول إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار. ويقول سبحانه وتعالى ده هذا في سورة البقرة، في سورة آل عمران إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. يعني التجارة بالدين وأن تشوه دين الله وأن تصد عن سبيل الله يعني هذه صناعة رائجة، وخصوصا في بلاد المحمديين. الإعارة إلى السعودية كانت حلما لكل العاملين في جامعة الأزهر، وكانت مرتبة قانونا، يعني هناك إن هو كل بعد 3 سنين بالدور. حين جاء الدور وعلي رفضت أن أذهب، في السنة التالية رفضت أيضا، ويعني كان شيء مثار استغراب، وكنت أقول أنني حين أذهب إلى هناك لن أقول الحق. هم لا يريدون من يقول الحق، هم يريدون من يعمل خادما لديهم يقول لهم ما قاله محمد بن عبد الله، وبهذا لن أبيع ديني ولن أبيع آخرتي. رفضت، بينما طبعا الزملاء ذهبوا وتمتعوا ورجعوا إلى آخره. دارت الأيام، بعد ما تركت جامعة الأزهر وعشت في ضيق شديد، زارني صديق عزيز أكرمه الله ووجدني في نفس العمارة التي كنت أسكن فيها. قال لي يا أحمد، إحنا لما كنا معيدين كنت أنت خدت شقة وإحنا سكننا في أوض وكنا بنستكتر أن أنت تسكن في شقة. دلوقتي إحنا كلنا رحنا السعودية، واللي جاب عمارة واللي اشترى أرض واللي عمل كذا واللي عمل كذا، وأنت في نفس الشقة اللي أنت فيها. أنت إيه اللي أنت عملته ده في نفسك؟ هو قال لي هذا. قلت له هو قال لي أنت عملت كده في عيالك؟ قلت له أنا سأترك العيالي لأطفالي أولادي اسما، والرزق ده من عند ربنا سبحانه وتعالى، وأهم شيء أنني لا أطعم أولادي من سحت. وفي جامعة الأزهر إما أن أقول السحت، أو في السعودية إما أن أقول الكذب على الله وأدخل النار، وإما أن أمتنع، وهذا ما امتنعت، وهذا هو اختياري، وموعدنا أمام الله جل وعلا يحكم بيننا فيما نحن فيه مختلفون. هذا هو الموقف. إما أن تختار في موضوع العمل بالدين بالذات، أو إما أن تقول الحق وأن تتحمل، وإما أن تسترزق من حرام من سحت وتكون خصما لله جل وعلا سبحانه وتعالى. لاحظ أن الله سبحانه وتعالى حين يقول إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا يقول أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. الله سبحانه وتعالى وهو القاضي الأعظم يوم القيامة في يوم الحساب سيكون خصما لأولئك الناس، لن يكلمهم، لن ينظر إليهم يوم القيامة ولن يزكيهم. الله سبحانه وتعالى حين يقول إن الذين يكتبون ما أنزل الله كتابه ويشترون به ثمنا قليلا ما يكون في بطونهم إلى النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار. ربنا سبحانه وتعالى جل وعلا يتعجب من صبرهم على النار. هل كل ما في الدنيا من متاع يساوي هذا الإنذار أو هذا العذاب الذي ينتظر أولئك الذين يشترون بآيات الله ثمنا قليلا؟ لا أظن ذلك. أهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، وفي قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير واللايك، وعليكم السلام.